بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الأول الكلمة. أستاذنا حفظه الله تعالى هو يذكر لنا في بداية الكتاب بعض المبادئ والأسس فيبدأ من الكلمة ويقول: تتكون الكلمة من أحرف الهجاء. الكلمة تتكون من حروف الهجاء مثلها همزة، حاء، ميم، دال. هذه 4 حروف من حروف الهجاء. عندما تربطها مع البعض، تركبها مع البعض، تتكون منها كلمة وهي أحمد. ونفس الشيء ذال وهاء وباء. هذه 3 حروف من حروف الهجاء، إذا تربطها مع البعض أو تركبها مع البعض تتكون منها كلمة وهي ذهب، فعل ماضي. وهمزة وياء ونون أين، تتكون منها هذه الكلمة. فاء وياء في، تتكون منها كلمة وهي حرف جر. هاء وذال وألف، هذه 3 حروف تتكون منها اسم إشارة التي هي كلمة هذا. طيب، إذا عرفنا أن الكلمة التي تتكون من الحروف أو من حروف الهجاء. طيب، الكلام يتكون من أي شيء؟ الكلمة كوناها من حروف الهجاء. طيب، الكلام يتكون من أي شيء؟ فالشيخ يقول: الكلام يتكون من اسم وفعل وحرف. هذه 3 أشياء. الاسم ما هو؟ مثله مدرسة، كتاب، طالب. هذه 3 أشياء أسماء. ففي الكلام يكون اسم ويكون فيه فعل. وفعل كيف يكون؟ مثله قرأ، كتب، أكل. هذه 3 أفعال. والحرف يكون في الكلام مثله، أي مثل الحرف على، في، و. فالكلام يتكون من اسم وفعل وحرف. ونحن قرأنا الأمثلة للاسم وللفعل وللحرف التي هي جزئيات الكلام. طيب، الاسم وأنواعه. أول جزء من الكلام هو الاسم. طيب، الاسم له أنواع كثيرة، منها المذكر. الاسم يمكن أن يكون مذكرا، مثله كتاب. كتاب بالعربية مذكر وبالأردية مؤنث. محمود اسم شخص هو مذكر. أب، الأب اسم مذكر. المؤنث يمكن أن يكون من أنواع الاسم مؤنثا، مثله سيارة، سيارة. سلمى اسم امرأة. أم أو أم، الأم. فكل هذه الأشياء ال3 هي أسماء ولكنها مؤنثة. والاسم يكون مفردا، مثله مكتبة، قلم، مسلم. ويمكن أن يكون من أنواع الاسم الجمع، مثله مكتبات، أقلام، مسلمون. وفي نفس الوقت يمكن من أنواع الاسم أن يكون الاسم مصدرا، مثله قراءة، أكل، سمع. ويمكن أن يكون الاسم إشارة، مثله هذا، طبعا اسم إشارة. ذلك اسم إشارة. هؤلاء اسم إشارة. فمن أنواع الاسم الإشارة كذلك. ومن أنواع الاسم الموصول، مثله الذي، التي، والماء الموصولة. فهذه 3 كذلك تعد من أنواع الاسم. والضمائر كذلك، مثلها أنا،
أنت، هو، ت. فهذه الضمائر كذلك من أنواع الاسم. وأدوات الاستفهام، أدوات الاستفهام كلها أسماء غير هل والهمزة. هل ليس اسم حرف، همزة همزة استفهام أيضا حرف وليس باسم. أما أدوات الاستفهام الباقية الأخرى مثلها كيف، هذا اسم، أين اسم، ومن كذلك اسم. طيب الآن حتى نعرف هذا الاسم جيدا، علامات الاسم. نقرأ في هذا الدرس علامات الاسم. للاسم 5 علامات. كم علامة للاسم يا سادة؟ 5 علامات للاسم. هي النداء، مثال يا زيد. في الفعل ما يمكن أن تنادي أحد، النداء لا يكون إلا في الاسم، هذه علامة اسم. يا زيد، يا رجل، والسودانيون يقولون يا زول بمعنى يا رجل. التنوين مثال بيت، بيت. فهذا التنوين لا يأتي إلا على الاسم، ما يمكن أن تقول فاعل، لا يمكن هذا. فعلا أو فعلا ما يمكن، لأن الفعل والحرف لا يدخل، لا يأتي عليه التنوين. التنوين معناه فتحتان أو كسرتان أو ضمتان، وهذا لا يأتي، هذا التنوين لا يأتي إلا على الاسم. الجر مثال مررت بحارث، الآن با حرف جر، وهذا الباء لا يدخل إلا على الاسم. الألف واللام مثال المسجد، المسجد. الإسناد مثال الطالب مجتهد، الطالب مجتهد. فهذا نوع من أنواع أو جزء من أجزاء الكلام وهو الاسم. وعرفنا أن الاسم له أنواع كثيرة فذكرنا تلك الأنواع، وعرفنا أن للاسم علامات تخصه، فهذه العلامات أيضا ذكرناها هنا. الآن الجزء الثاني في الكلام هو الفعل. الفعل وأنواعه. يقول يقع الفعل في الماضي، مثله نصر وجلس ودرس. الفعل يمكن أن يقع في الماضي، وهذه الأمثلة نصر في الماضي طبعا، جلس في الماضي، درس في الماضي، كل هذه تدل على زمن الماضي. أو في المضارع، يقع الفعل في المضارع كذلك، مثله ينصر، يجلس، يدرس. ويمكن أن يكون في الأمر مثلا مثله انصر، اجلس، ادرس. طيب الفعل الثلاثي المجرد وأوزانه. الفعل الثلاثي المجرد وأوزان الفعل الثلاثي المجرد. وعلى هذا ذكر النحاة 6 أبواب للفعل الثلاثي المجرد. ذكر النحاة يعني به علماء النحو، هم ذكروا 6 أبواب أو نقول 6 أوزان للفعل الثلاثي المجرد. ما هي؟ الباب الأول نصر ينصر، نصر ينصر. طيب ما هي الأفعال؟ أكل يأكل، بذل يبذل، رسم يرسم، سكت يسكت، وسكن يسكن،
طلع يطلع، فسد يفسد، وقتل يقتل، كفر يكفر، وشكر يشكر، وحرث يحرث، وخزن يخزن، وذكر يذكر. فكل هذه الأفعال على وزن نصر ينصر. طيب الباب الثاني أو الوزن الثاني: ضرب يضرب، ضرب يضرب. ومن أفعاله: حبس يحبس، حرص يحرص، سرق يسرق، سفك يسفك، غرس يغرس، فقد يفقد، كشف يكشف، لطم يطلم، لطم يلطم، لفظ يلفظ، ملك يملك، عصر يعصر، حلف يحلف، ختم يختم، عمد يعمد. فكل هذه الأفعال على وزن ضرب يضرب، وهذا وزن للفعل الثلاثي المجرد. الوزن الثالث أو الباب الثالث: فتح يفتح. ومن أفعاله: بدأ يبدأ، ذهب يذهب، خشع يخشع، دحر يدحر، خلع يخلع، زحف يزحف، لعن يلعن، طبع يطبع، ركع يركع، بعث يبعث، مدح يمدح، نزح ينزح، نفع ينفع، منع يمنع. فهذه كلها يعني أفعال على وزن فتح يفتح. وكذلك الباب الرابع، وإن شئتم أن تقولوا الوزن الرابع: فرح يفرح. ومن أفعاله: أسف يأسف، حذر يحذر، زهد يزهد، طمع يطمع، قدم يقدم، قنع يقنع، وكره يكره، سخر يسخر، سخط يسخط، جزع يجزع، حفظ يحفظ، حفظ يحفظ، فشل يفشل، فقه يفقه، كسل يكسل، قبل يقبل، ندم يندم، لزم يلزم، لعب يلعب، نضج ينضج، نضج ينضج، لبث يلبث. فكل هذه الأفعال على وزن فرح يفرح. الباب الخامس: شرف يشرف، شرف يشرف، شرف يشرف، يعني مضموم العين في الماضي وفي المضارع. ومن أفعاله: عظم يعظم، قصر يقصر، مجد يمجد، نظف ينظف، لأم يلأم، قبح يقبح، صغر يصغر، خبث يخبث، جرؤ يجرؤ، حسن يحسن، شجع يشجع، كرم يكرم، فصح يفصح، غلظ يغلظ. الباب السادس: حسب يحسب. وأفعاله: بئس، وأفعاله: بئس، وحسب، بئس يأبس، وحسب يحسب، ونعم ينعم، ويئس ييئس، ورث المال، ورث يرث المال، وثق يثق، ورم يرم الجرح، ولي يلي، ورع يورع أو يرع. طيب علامات الفعل: للفعل 5 علامات، هي قد تدخل على الماضي والمضارع، وهي حرف تحقيق. مثال: قد قام، قد يقوم. يعني لفظ قد تدخل على الماضي والمضارع. يمكنك أن تقول قد قام، مثل ما نقول قد قامت الصلاة. ويمكن أن تقول قد يقوم.
هذا اللفظ أو هذه الكلمة قد تدخل على الماضي والمضارع، وهي حرف تحقيق. أي معنى يؤدي؟ يؤدي معنى التحقيق. السين وسوف تختصان بالمضارع، سين وسوف لا تدخلان على الماضي وإنما تخصان المضارع. فالسين حرف تنفيس. حرف تنفيس يعني أن هذا الحرف هو حرف توسيع يوسع عليك المطلوب. ماذا تقصد من كلامك؟ فإذا أدخلت السين على الفعل المضارع الذي كان يؤدي معنى الحال والمستقبل، فبعدما أدخلت عليه سين الآن وسعت الزمن، ما ضيقته وإنما وسعته، يعني أخرجته من الحال وجعلته مستقبلا. وسوف كذلك حرف تسويف، مثلا سوف أفعل كذا وسوف أفعل كذا، فهذا ما يسمى حرف تسويف. مثال سيقوم وسوف يقوم. وشيء ثالث أو علامة ثالثة تاء التانيث الساكنة تختص بالفعل الماضي، مثل قامت وقرأت، هذه لا تدخل على الفعل المضارع ولا فعل الأمر. فتاء تانيث الساكنة هذه تختص الفعل الماضي. وتاء الفاعل تختص بالفعل الماضي، مثال قمت وقرأت. فهذه التاء التي تسمى تاء الفاعل هذه أيضا من علامات الفعل. الدلالة على الأمر إذا كان مشتقا تختص بالفعل الأمر، أنه يدل على الأمر إذا كان مشتقا، مثال كل واقرأ. والحرف له أنواع كثيرة، فإن شاء الله نأخذه في درس آخر، الدرس الجديد بإذن الله تعالى. يسر الله عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.